السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين؟ النهاردة ان شاء الله فيديو جديد. هنعمل مع بعض كيك مميز جدا وريحته ونكهته مميزين. كيك اليوسفي مش هياخد وقت معاكي خالص، وكيك سهل كده وسريع وبجد طعمه حلو جدا. وزي ما انتوا شايفين كده كيك اسفنجي، والكيكة مظبوطة وطعمها بجد خطير. يلا بقى ما تنسونيش في اللايك والشير، واللي لسه ما اشتركش يا ريت يشترك ويفعل زر الجرس. اول حاجه كده انا معايا 4 حبات من اليوسفي. قشرتهم كده وهبتدي اقطعهم من النص كده، ولازم اشيل كل البذر اللي فيه واتاكد ان البذر كله اتشال، ما سيبش ولا بذريه واحده. لان طبعا لو سبت بذر ده هيخلي الكيكه بتاعتي ممرره. هاخد قشر بقى واحده كامله كده من الاستفندي، وهعملها تحت الميه كده بالسكينه زي ما وريتكم. هخلي وشها زي ظهرها بالظبط، مفيش فرق خالص، واشيل كل الطبقه البيضه اللي هي كانت جوه. هبتدي كده بقى احطهم في الخلاط، في الكبه، اي حاجه، وهضربهم كويس كده بالهاند بلندر. ومن غير ميه ولا اي حاجه هتلاقيهم بعد كده بقت خليط زي ما انتوا شايفين كده. هبتدي بقى اصفيه من كل الالياف اللي فيه، واخد بقى كوباية عصير يوسفي. وبكده تكون جهزت معايا كوباية العصير اليوسفي. هحطها على جنب وابتدي اشتغل في الكيكة بتاعتي. معايا 3 بيضات بدرجة حرارة المطبخ، وكوباية وربع من السكر، ومعلقة خل، وكمان هحط رشة الفانيليا بتاعتي. وهضربهم كده بالمضرب، او عايزة تضربيهم في الخلاط مفيش مشكلة، المهم كل المكونات تتجانس مع بعض. وهنزل بكوباية من الزيت، وبرجع اضرب تاني تقريبا دقيقة. وبعد كده اخر حاجة هنزل بيها كوباية عصير اليوسف بالشكل ده. وبرضو هضرب لحد ما كل المكونات تتجانس مع بعض بالشكل ده. هركنهم بقى على جنب، واجيب معايا هنا 2.5 كوباية من الدقيق، نخليهم طبعا، وهحط عليهم 2 معلقة كبار من النشا، وكيس بيكنج باودر، وطبعا رشة الملح. هقلبهم كويس جدا قبل ما انزل بالمكونات السائلة. لازم كل المكونات كده تختلط مع بعض، والبيكنج باودر والملح والنشا كله يختلط مع بعضه. وهبتدي انزل بقى بالمواد السائلة اللي معايا. طبعا في الوقت ده انا كنت شغلت الفرن على درجة حرارة 180، والصينية بتاعتي جاهزة. هنزل بالكيكة بعد ما اتأكدت ان كل المكونات بتاعتي امتزجت كويس. هديها خبطتين كده وادخلها الفرن، وهتطلع معايا بعد 40 دقيقة تقريبا. طعمها تحفة وريحتها مميزة جدا. جربوها وقولوا لي رأيكم. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير، واللي لسه ما اشتركش في القناة ياريت يشترك ويفعل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.